السلام عليكم صحابي، السلام عليكم، جمعة مباركة. راني هنا ما تخافوش، انا عمري ما نبردي مصداقية تاع الشعب ونهضر هضرة تاع كذب، و toujours كي نقول عفسة عندي باش نقابل. الاولى باش نبدو باش تفهموا كاع l'histoire اللي تبعوا الفيديو هذا حتى la fin تاع la vidéo، parce que كان تراطو عفسه ولا تراطو surtout la fin غادي ما تكتبوا والو. باش نبدو الاولى، الحاجة اللي اتهمت بها انا بلي انا اللي ضربت الشيره وكاع، واه اختي تعرف، بصح وين 2018 ولا 2019 بكري دوموندت بلا سماح وقلت لها اللقطة ما تعاودش. كيفاه مادام تجبدي انت تصويره تاع 2018 ولا 2019 ترديها هي السبه تاع الطلاق، ترديها 2022، سما انت ضربوك 2018 ولا 2019 زعفتي 2022. الاولى زيدوا تبعوا معايا هذه. l'Algérie باسرها، l'Algérie باسرها على بالها بلي محمد تبدل. محمد اللي كان 2018 2019 ماشي هو اللي طلب سماح من الجزائر complet، قال لهم غنيت نقاو سمحوا لي وتبدلت ولات عندي شغل responsabilité وليت انسان كبير. تم موراها 2 سوايع 3 سوايع شصرا قول باللي ça y est public تعاطف معاها، سما ça y est ربحت public، انا وليت كذاب وليت منها صح. 2 heures après madame تنوض دير publicité، حباس انا غادي ندخل في ال commerce. 2 سوايع après تنوض دير publicité اللي فيها bon غادي نواجهك انت direct parce que انت خربتي فيها direct، بغيت تهدمي les carrières. انا عندي باش نقابل تقولي فيها باللي voilà منا voilà ال publicité هذه et surtout فيها code promo. كاين اللي ما يعرفش انستغرام، انا غادي نفهمكم c'est quoi انستغرام parce que انا عندي عقلية تاع influenceur ونعرف هاد الصوالح. story كي تكون ميته ولا ما عندكش ناس تتبعك بزاف، دارت ديك la photo باش الشعب كاع ظهر، donc كي ضلها الشعب la story طلعت مادام وصلت publicité، و la publicité شا فيها code promo اللي هو برومو تدي به pourcentage، تسمى مهما la story تطلع مهما la vente تطلع مهما تخدم بالشعب. انا الحمد لله يا ربي ملي صرا ال moment تاع ال buzz ما درتش publicité وحده، alors كان عندي compte كبير بزاف و actif بزاف. خفت ندير غدوه نلقى الشعب اللي تعاطف معايا واللي يوقف معايا يقول لي بروفيتيت من l'occasion خدمت بينا. انت خدمتي بالشعب، انا ما خدمتش به. الاولى والزوجة اللي ما عندهاش شي كذاب ولا عندك حاجة تكبري بها، ونقولها ونعاودها بلي مكا السبه تاع طلاق. جبدي لي la date، جبدي لي date هذيك فيها 2022، انا دروك نعتزل الغنى دروك كيما راني قسما برب السماوات ما زيد نرفد ميكرو. هي باش يعرفك تكذبي والله يخليك ما تدوريش بيا. bon انت تبغي publicité وتبغي الطاق وتبغي هاد الصوالح بلا ما تهدمي les carrières، بلا ما تخربي فيها باش يدورك public. قال الو محمد طاقيني طاقي اختي نطلع لك compte بروحك، انا هذاك ال compte انا صنعتها لك، donc معليش نزيدك فيه. ايا واللي غلط في حقنا نعاودوها رانا مسامحين. و la surprise اللي عليها راح نحي نوضري هي واللي هي راني خايف غير la prochaine fois تكون عندك story ميتة وتكون obligé عليك ديري publicité، راني خايف غير ديري فيديو تقول لهم محمد هو اللي كتبني. السلام عليكم.